Donc اليوم غنتحداو 45 غيشد الفرنسيه. I can't do a conversation with you if you want this. Yeah, of course. So what do you do here? I'm a teacher of French. You teach French Teacher French, yeah. on the streets. Yeah. That's awesome. Communication. 2-1 وقيلا. لحقاش دابا 2-1. 2-1 في الاول زطمني صاحبي. الفرنسية ساهله الفرنسي ولا عرفت غادي ما نكملوش حنا هاد الدرس كاع. غنمشيو عند اسرع rappeur في المغرب غادي نعلموا له français صحه زيد. Voilà الخوت العزاز، احنا جينا عند يوسف فين جالس مع صاحبو. دابا راه جالس مع صاحبو، غنطلعوا عنده. بخاف زيد انا خايف كدا مزيان صاحبي. خير خايف هذاك كلشي بخير مزيان، الله يكبر بك العز ديما براف. طلع يلا نشوفوا 45 فين كاين. يلا يلا اخويا. ماما. زيد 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 نشوفوها 45 فين كاين. زيد زيد نشوفوا هاد 45 فين كاين. مرحبا بكم. زيد. معايا يوسف. فين bro؟ انا والاستاذ. الله يعز اخا يوسف. وكنقول له bonne continuation، bon courage. توب عليك. والله يسخر الامور et voilà. Prof. في اللعبة اللي غتلاح. Prof prof. كلشي تقريبا عارف بلا مول فاس حكم العالم هو يوسف 45. ولكن دابا هاد فاش حكم العالم كاين في الناس اللي في كازا في الرباط ما عارفينش باللي فاس حكم العالم خرج يوسف 45، ماشي كلشي. ماشي كلشي. Oui. كاين واحد الفئة قليله. قليله، oui. هذوك يعطيك الفئة العافية. القليلة كنخاطبهم من هنا، كنقول لهم يوسف 45 هو مول فاس حكم العالم. ديما العاس. كي داير اخي باط؟ مزيان brave. Bon 45 قال لي شوف راه قال لي راه كيحتاج ال français في ال domaine ديالو، فهمتوا؟ راكم عارفين باللي الراب راه في المغرب ضروري خصك تكون عندك français وكذا هادي باش مرة مرة بغيتي فهمتي تكون عندك شي كلمات وكذا ك 45 يكون عندك شي كلمات وكذا واش كنت كنت كيتسمى. ودابا اخي يوسف، شنو هو المشكل اللي عندك مع اللغة الفرنسية؟ هذه اول حاجه. وقول لي واش حاولتي شي نهار بعد هذا السؤال الاول، واش حاولتي شي نهار انك تعلم تعلم اللغة الفرنسية؟ لا، ما عمري فكرت نتعلم باللغة الفرنسية زعما هكا. ولكن شنو اللي ما خلاكش تتعلم؟ هو ان كانت كتجيني بحال دابا كنت كنحاول نتعلم l'anglais اكثر لدرجة انني ما عطيتهاش 100% باش نقدر نتعلم ال français international، باش تمشي كندا، باش تمشي لتكساس، باش تمشي للميريكان، باش تمشي اي كوبا، كولومبيا، باش وما تمشي للمكسيك، اي دولة كتخيلها دماغك راه خصك. ما كتفكرش تعلم ال français؟ كنفكر فيها اخي، علاش ما فكرتش فيها؟ حنايا مهما هكا عباد الله عايشين، donc غير خصنا نتعلموا اي حاجه. ودابا ناوي تتعلم لها؟ شويه. اليوم نجيو نعلموا اليوم نتعلموا 45 لها. اليوم bro، اليوم نتعلموا ال français. اليوم نتعلموا. اليوم غادي نعلموا 45 français. اليوم غادي يتهنى من هذا المشكل هذا. الا قلت لك اخي يوسف تهنى من هذا المشكل كاع تبان لك français زوين، شنو يبان لك ال plan؟ والله avec plaisir. ياك؟ Yeah. زعما كتظن انني نقدر نعلمك français وتفهمها ونحببها لك؟ هذا هو المشكل. ما يمكنلكش تفهم، ما يمكنلكش انك تتعلم français في النهار، هذه راه باينه. اي حاجة ما يمكنلكش. Oui، ولكن المهم هو اني نحببها لك وتمشي تقراها تقول ناري ساهله. Donc اليوم غنتحداو 45 غيشد الفرنسيه. ما شوف غادي نتحداه يقول لي اي حاجه، اي حاجة بغى يعرفها ب français غادي نقولها ليه، او ما نقطعوش الفيديو، غنخليوه هكاك، ما كاين لا مونتاج لا حتى لعبه. زيد طلع زيد. نعطيك جمله. يلا بين ما لي. كنتش غنضيع وقتي في هادشي هذا. ما كنتش غنضيع وقتي في هادشي هذا. شتي شحال عميق هذا. هذه عميقة اخي يوسف، انت عميق في الراب اخي، باغي تتعمق لا، معاه. عميقة وجملة الا جيتي غير تشرحها غتعطيك بزاف ديال المرادفات. والله الا هادشي هذا وحق ما راه كنتش غنضيع وقتي في ناري. هادشي هذا. شوف جيتك من الوسط باش نقربوا نساليو، ما عطاتكش البداية. ما كنتش غنضيع وقتي في هادشي. J'aurais pas dû perdre ces trucs là dans عاود عاود plan حمقني هكاك. لا والله خصو يخليها هكاك مرة spontané comme دابا. خصك طيعني بدك ربحنا الدكتور. عاود عاود عاود. زين زين راه ما قلت لك الاستاذ مع القبيله، قلت لك الدكتور جاي، الدكتور جاي عندنا شحبس. حسن. عطينا ال traitement بالفرونسي، جملة مور الصباح، جملة قبل الغدا، وجملة مور العشاء. زين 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 زين. لا 45 زمطني في هذه صراحه، ماشي تلفني، فهمتي ال plan. دابا خصنيش نشوف، حنا خصنا نشوف شكون يغلب في الاخر. فرونسي يعني نبقى نعطيك الجمل وانت تردهم ليا فرونسي، الجمل اللي انا واحد فيهم. الا بحال دابا انا نقول لك، الا نعطيك تحدي انا كبير، الا ثلاثة الجمل عطيني، اختار لي الحامق العمق. دابا انت كتكسب، راه كتكسب، راه تختار لي العمق طبيعة الحال. الا تعديت ثلاثة الجمل ما عرفتهمش ربحتيني ثلاثة الجمل. دابا عندك وحده عكلت فيها، بقاو لك جوج. الا عكلت في جوج، فهمتي ال plan في الفرونسي؟ صاحبي مالك ماشي قلب لي على هذاك، هذا هو اللي فريخ، هذا هو اللي يريك، هذا هو ال plan اللي ما كنحملش انايا. غنمشي نقول داك ال disque ديال حركم من قدامك. لا هذيك 16 الاخر هذيك. non انا نعطيك اي حاجه، فهمتيني؟ الا فتي ثلاثة زمطتيني. انا نعطيك الدارجة. الى فرحتك الدارجة، قول لي دارجه. الدارجة وانت تقدر تردها. يلاه زيد، يلاه زيد، لقيتني محتاج للحنان. زيد. الساعة هاد المكانة خاسرة لها الحجرة، نضرب عليك شي نترا، قلت ليك ما عنديش مع الضد، غمز الطم. voilà هادو هادشي كامل نقولو كلام فرونسي. الساعة هاد المكانة خاسرة ليها الحجرة، ناري، نضرب عليك شي نترا، قلت ليك ما عنديش مع الضد، غمز الطم. الساعة هاد المكانة خاسرة ليها الحجرة، نضرب عليك شي نترا، قلت لك ما عنديش مع الضد، غمز الطم. صافي نعرفها، نقولها نعرفها باش نسهل عليك المأمورية، قراها من هنا وقولها. ساعة المكان، ولا واش نقولها بزربة ولا نقولها بشوية بوحدة بوحدة؟ ساعة المكانة خسر ليها الحجرة، نضرب عليك شي نترا، قلت لك ما عنديش مع الضد، غمز الطم. قولها لي جملة français طويل، واخا هي صغيرة انا قلتها لك بالدارجة. OK نترجم لك le sens لحقاش قال لك la traduction est une trahison. La traduction littérale est une trahison، يعني الترجمة الحرفية راه خيانة للغة. انا غنترجم le sens، وبروس لي كان قال باللي اللي صعيب في اللغة هو التعبير عن الاحاسيس والعواطف. شنو بغى يوصل 45 في هاد الهضرة هادي؟ حنا غادي نترجمها له. L'horaire ne fonctionne plus. OK، نضرب عليك شي نترا، نضرب عليك شي نترا. لا هذيك بالضبط anglais يعني فرونسي شنو؟ Je vais fumer à seule reprise. Oh, fumer. À seule reprise. Ok. واعرة يعني، زيد والله الا زعمتك 45 مرة زيد. Non non، حيت fumer ما كيقريوهاش للناس في الاداب وهذا وداك الشيء وهذا، كتكوني عند الناس street. دابا كنحاولوا تعطيني واحد الجمل street. You know كنعطيك شي حاجة اللي غدوي ليا عليها على الزنقة، كلمات كيكونوا في الزنقة كيفاش تعطيهم ليا en français. دابا انت كتهضر معايا ب la langue familière، ولكن انا باش نقول لك باللغة الفرنسية اللي كيعيشوا في الشارع في فرنسا. ولكن هذه ما نكذبش عليك، هذه ما عنديش la langue familière، لحقاش حنا عندنا la langue soutenue فاش كدير littérature française، الادب الفرنسي. Qu'est-ce que ça veut dire la littérature française؟ اللغة العربية. Oui، حنا ما كنقراوش الدارجه، حنا ما كنحتاجوش الدارجة، وما عندنا حنا فاش غادي نمشيو لفرنسا وغادي نهضروا مع الناس في الشارع ونهضروا معاهم بهذه اللغة ديالي انا غيحترموني، فهمتي ال plan؟ بحال اللي كتقول لهم، بحال كيجي عندك شي واحد يقول اهلا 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 يوسف. لا كيف حالك؟ نقدر نشرح لك اكثر باش تفهم. ذهبت انا وصديقي بدر لناكل التفاحة. ولا بحال مشيت انا وعشيري بدر كلينا تفاحة، قصينا تفاحة، قصينا، عالجنا تفاحة، مشينا في وجنا تفاحة. شتي شحال فيها ديال المرادفات الزنقة اللي جينا نهضروا بها باللغة ديال العربية اللي كيهضروا عليها هي ذهبت انا وصديقي بدر لناكل التفاحة. You know هذه اللغة دابا انت اللي كتحكي عليها هي لان اللغة. وانا فسرت لك اخي يوسف، انا بحال انا شنو درت؟ باغي انا فاش طلعت la fac درت études français، الدراسات الفرنسية، الدراسات الفرنسية. يشرحوا لك اللغة العربية بحال كتقول عطيك العز واردت ان طلعت ال troisième année اخترت littérature française، نقولوا الشعر، درت البحث ديالي على مؤلف الشعر غادي ترد français تقدر. انا ما كنتفرجش الافلام، ما كنتفرجش الموسيقى باش يكون عندي دراية ب la langue familière. واصلا قالوا لي الاساتذة والناس اللي معايا قالوا. كيقولوا لك ما تحتاجش la langue familière، ما تهتمش بيها، بحيث انت راك ما عايش في شوارع فرنسا وما غاتفيدكش. واخا تمشي شوارع فرنسا غتفهمهم وغتهضر معاهم بلغتك، غيعجبهم الحال، حيت كتهضر باللغة ديالهم، la langue soutenue اللي ما كيهضروهاش هما. انا راه le pétrichor، هاد الكلمة le pétrichor فرنساوي والله ما عرفها بالله. Le pétrichor هي الريحة qui succède habituellement à la tombée de la pluie، ديك الريحة اللي كتجي من بعد ديال الشتا، اللي كداوي على الاكتئاب، ديك الريحة ديال الشتا، يعطيك العز. هذيك سميتها le pétrichor. نتحدى شي استاذ يعرفها le pétrichor، والله ما يعرفوها بالرب غير اللي طايب. وهذه c'est un mot littéraire، يعني كلمة ادبيه، فهمتي ال plan؟ يعني المهم انا كنت كنتفرج في الافلام غنعرف لك هادشي كتقول الافلام هكا كدا، ولكن صراحة الله خصني نلجا للثقافه. ضروري خصك تفهم بحال oui. بحال دابا انايا واخا نتعلم l'anglais ولا هذا، كيما نبقاو عاوتاني في اللغة الاخرى، نتعلم l'anglais ضروري خصني نتعلم الامريكان باش الا مشيت للامريكان ما غتسلكنيش l'anglais حداهم، غنبان بحال شي واحد لاجئ سوري، بحال شي حراق يلاه جاي لعندهم، ما غنبانش عايش معاهم في امريكان وعارف شنو عندهم. بحال دابا انا نقول لك ال pièces shit ما تعرفهمش، ولكن هما راهما القطع من الغائط، you know، قطع الغائط. هادشي هذا غادي يجي حشومه انك تقولوا هكايا في اللغة العربيه، ولكن هما عندهم ال pièces shit، ça veut dire عادي suck my dick، pussy، pussies، bitches. احباس. يعني هاد اللغات هادو كتسمعهم غير في street، real gangsta shit، you know. Yeah، of course. Okay. Indeed. Yeah، beautiful day today، you know. Yes، of course. We have a good day right now. And we have a beautiful day. Yeah, and we wasted time for a good time. And not spend time. Oh, not spend time for not nothing. Spend time. Yeah. Thanks of all, everything, anything. Okay خويا نكملوا. L'horaire ne fonctionne plus، يعني شنو قلتي؟ تسالات الحجره، كتقصد بلي راك صافي تسالات، صافي ما خداماش، tu vois، ne fonctionne plus. زيد كمل. نضرب عليك شي نترا. Je vais fumer à une seule reprise. نضرب عليك هي je frappe. ولكن كترجم حرفيا، كترجم حرفيا، ما كايناش هادي. Je frappe عليك وكذا. لا، كترجم، بغيت نترجم لك حرفيا نترجم لك حرفيا، ولكن نترا شنو هي نترا في Je fume. Je fume، كنكمي. كنكمي غادي هي هذيك النترا، لحقاش ولكن ما كايناش en français. ولكن الا قلت نضرب عليك je frappe، je frappe. كاينه في هاد street اللي قلت لك عليه. Oui. كاينه في street فرنسا. Oui. عارفين انت راه شنو سميتها. Yeah. كيكونوا des codes عندهم هذوك des chiffres. ولكن هذوك كيكونوا بوحدهم، هذيك كتسمى الثقافة الفرنسيه. الثقافة الفرنسيه. وهذيك الثقافة الانجليزيه، راك عارف انا الثقافة الفرنسية ما دخلت اليوم كنتفرج les documentaires، les livres، les bouquins، tu vois، يعني صافي هادشي كنتفرج ليه انا، كنتفرج les documentaires. شكون كيكون في les documentaires؟ فلاسفه، مفكرين، كيهضر ما يهضركش Oui. افلام وداك الشيء. Donc نحاول، شوف انا نحاول نترجم لك شنو باغي توصل اخي ديالي. قلت له l'horaire ne fonctionne plus، je vais fumer à une seule reprise. قلت لك ما عنديش مع الضد، j'apprécie pas les choses qui sont contradictoires، voilà هادشي اللي كاين. ولا انا بغيت نقصد ما عنديش مع المنافسه، ما عنديش مع je suis contre la rivalité، je suis contre la contre، انا ضد ال réalité. La rivalité. La rivalité. Rival هو خصم، ال rivalité كيفاش الاسم، خصوميه، المنافسه. كاين la compétition المسابقه، وكاين la rivalité، la rivalité. شي باش تفارقي ما بين l'anglais competition، compétition، competition. يعني الا كنتي شاد الفرنسي. Réalité، reality، American reality. بالانجليزيه. بالانجليزي كي كنت يعطيك العز. تا كتولي R. يعطيك العز. Reality. يعطيك العز. فهمتي؟ هما ولات امريكانيه، reality، reality بالبريطانيه والانجليزيه، شي فرق فين كاين، ومتشابهه للفرنسي. Oui. متشابهة للفرنسي اللي نقولوا réalité، reality. فهمتك. فهمتي؟ Compétition. Compétition، compétition، voilà. Révélation، revelation. Révélation، شنو révélation؟ شنو تقصد بها؟ الثوره، révélation، revelation. حنا كنقولها لا، حنا كنقولها la révolution. Révolution. La révolution، oui. Revelation. اه okay. شتي بحال الفرنسي، بحال l'anglais، ايوا هما في l'accent باش كتوصل. Yeah، نكملوا مراد، تقول لي شنو. قلت لك ما عنديش مع الضمط، je suis contre l'occurrence. غير مزطم. غير مزطم. غير مدخليني في واحد الحاجة انا ما باغيهاش، غير فهمتي، غير زطمت، غير درت. ما كنتش عارف غيوقع لي داكشي، غير درتو. J'ai juste pris l'initiative. Voilà, هادشي اللي بغيت تقصد نتايا. Je vais prendre l'initiative, c'est-à-dire غنزطم، فهمتيني؟ J'ai juste pris l'initiative. تقدر تكتبها لي هنا؟ Oui، هادي. هما عندك كيقولوا شي تحب. لها slang في امريكان. فين كيقولوا هو لها ذاك؟ just اكتب. getting on my ass. Juste. Hop. فين هي N؟ N. صحيح. لبن، يقول لي. L'initiative، I. لي. I. لا، L apostrophe. هادي واعرة هاد الجملة، j'ai juste pris l'initiative. شي شحال. Oui. عميقة شويه. واعرة. فيها بزاف د اللعيبات. بهاد الجملة تقدر تحطها وتخرج منها بزاف، شي اربعة Oui. ديال Oui، j'ai juste pris l'initiative، donc. غير مزطم. Oui، حيد N و N و I. J'ai juste pris. L'initiative، حيد، زيد مسح مسح، وصل لحد L، زيد مسح زيد مسح، صافي، لا، حد I، غير حد I، غير حد I. نديرو هكا. صافي، apostrophe. معلم تا 45 راه كيعرف. زيد. ال plan I. I. اه، N. N. I. I. Oui، T. T. I. I. A T I V E V E V E. V E، ماشي X، OK. Voilà، عندي واحد الطالي V E. Bravo. J'ai juste pris l'initiative. Voilà. Initiative. Voilà, oui. كتقرا حتى كتقرا S S. كتقرا S. لاحقاش حداها voyelle. Voilà، حداها I. Oui, l'initiative. قبل منها I وموراها. Voilà, l'initiative. L'initiative. J'ai juste pris. Pris l'initiative. اه، ça veut dire غير مزطم. Voilà. انا غير غادي في واحد Voilà. المتاهة اللي هي غير ما هو. 45 غادي. عجباتو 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 45. اش هو قيدها كاين، زيد اخي. OK. غير مزطم، قول لي شي حاجة اخرى. دابا شحال اخويا؟ دابا شحال؟ دابا شحال؟ ما عرفتش. المهم انا كناخذ درس، فهمتي، شوية شوية كنحاولوا نتبادلوا الاراء، نعطيك شوية د anglais American people، كتعطيني en français en même temps. هو كينوطي، OK، هو كينوطي اللي عجباتو، voilà، وانا راني غادي معاه. لا، هو جوج وانا zéro، صافي. علاش جوج zéro؟ هكا. 2-1 وقيلا. لحقاش دابا 2-1. 2-1، في الاول زطمني. OK، نعطيك واحدة طويلة شوية ولا صغيره؟ عطاني اخويا طويلة شويه. الكتابة ديال 7 الصباح قليل فاش كتصداق، على الاقل قول حاشاكم فاش بقات بزاق. ولا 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 ولا. ما بقاش عندي كاع اللسان دابا اللي ينطاق، هي قالت لي خاص تكون مرتبه عاد بدات تشفاق. OK اخويا، هادي صعيبة صراحه، الله بيت هادي اخ، فهمتيني، هادي خصك كاس القهوه، فهمتيني. الكتابة ديال 7 الصباح قليل فاش كتصداق، على الاقل قول حاشاكم فاش بقات بزاق، ما بقاش عندي كاع اللسان دابا اللي ينطاق، هي قالت لي خاص تكون مرتبه عاد بدات تشفاق. عطاها لي en français. OK، الكتابة ديال 7 الصباح، l'écriture de 7 du matin، l'écriture de 7 du matin، قليل فاش كتصداق، c'est rare qu'elle réussit، على الاقل نقول حاشاكم فاش تبقى تبزاق، au moins demande pardon dès que tu triches، tout simplement. هادي ناضيه، زيد. ما بقاش عندي كاع اللسان دابا اللي ينطاق، هي قالت لي خاص تكون مرتبه عاد بدات تشفاق. J'avais pas la langue qui prononce، OK، هي قالت لي كون مرتبه. ما بقاش عندي كاع اللسان. قلتها. ما بقاش عندي كاع اللسان. قلتها قلتها. دابا اللي ينطق. J'avais pas la langue de ما بقاش عندي كاع دابا OK. اللسان، ما بقاش عندي كاع دابا اللسان اللي ينطق، شحال طويل، ما بقاش عندي كاع دابا اللسان اللي ينطق، اللي يقول. OK. ما بقاش عندي كاع دابا اللسان اللي ينطق. Je n'avais jamais la langue de prononcer actuellement. La langue. La langue. La langue. اللسان اللسان، la langue. بقاش عندي كاع دابا اللسان. Je n'avais jamais la langue de prononcer mais actuellement. Jamais دابا دابا. Oui. Ici ici. À ce moment-là, à cette période, عندي ici لسان. À cette période présente, j'ai jamais la langue qui prononce. بحال ما خصنيش نترجمها حرفيا، فهمتي؟ نترجم كنت باغي توصل لي، ما كاينش ترجمه حرفيا ما نهائيا. بقاش عندي كاع دابا. J'avais ما jamais بقاش عندي jamais دابا ici، jamais ici. ما بقاش عندي دابا، كي درتي لها؟ بقاش عندي دابا، هاد الوقيته هادي مبقاش عندي. À ce moment-là, j'avais pas la langue qui prononce. Voilà. Voilà. شحال طوالت. Oui. كمل اخويا. Voilà. هي قالت لي خاص تكون خاص تكون مرتبه. هي قالت لي خاص تكون مرتبه، عاد بدات تشفاق، عاد بدات تحن على وحده. Okay. حتى تكون وصلت لواحد ال level عاد بدات تحن على واحد اخرين. هي قالت لي خاص تكون مرتبه، niveau. Okay. عاد بدات تشفاق، عاد بدات تحن على وتعطف على ناس اخرين. Tu dois atteindre un degré quelconque pour que tu puisses être clément. هي قالت لي خاص تكون مرتبه. Il m'a dit que vous devez être dans un degré quelconque pour que tu puisses être clément. Voilà, كاين. Bravo. Bravo. Je crois que هادشي زعما كراني دابا راني زامتك اخي يوسف. صراحه français شويه. Oui، شوف. خوف، تبارك الله. العز. دابا السؤال، دابا ال plan الاخير اللي غنساليو به الفيديو خي يوسف، وهي شنو علاقتك بالانجليزيه؟ واش هاد اللغه كتحبها وكتبحث فيها ولا لا؟ Bien sûr، هي اللغه ديال اللي فهمتي اللي accepté عليها الطريق، وهذا هي l'anglais. ال American people باش كيدويو دوك. كتحاول تتعلم ليها؟ كنحاول ما امكن نتعلم ليها. فين ليش كتلجا باش كتعلم؟ باش يعرفوا الناس اللي الدراري اللي باغيين يتعلموا الانجليزيه يعرفوا، بحال دابا شويه يشوفوك انت راك كيما comme rappeur. الانجليزيه يقدروا يتعلموا. Les fans ديالك، فهمتي ال plan؟ راه يشوفك بحال كتبع شي plan، راه غيمشي هو يتبع، فهمتيني؟ Bien sûr، لا بغى يتعلم على داك على حسب le choix ديالو. هو بغى ديالك، شنو هو le choix ديالك؟ Le choix ديالي هو انني كنتعلم ال American people، ماشي الانجليزيه، باللغه الامريكيه straight باش كيدوي. وهاد اللغه هذه كتكون غير في les séries، في افلام كيديروهم. كيديروهم في افلام، كيديروهم في musique، موسيقى. كنقدر نسمع الموسيقى بزاف، بحال توباك، بحال Notorious B.I.G، بحال Eazy-E، بحال NWA، بزاف ديال الناس اللي هما كيغنيو بالامريكان. جاستن بيبر، بيلي ايليش؟ Non، parce que هذوك كيغنيو الانجليزيه. كتلاحظ بانه كيغني الانجليزيه. حبيباتي ما يعني track كتلقاه كله فيه غير تقديت نضادر، شريتهم، جلست في طوموبيل، كليت ماكدونالد، تلاقيت بهذيك هذاك gobelet، مونادا، كوديين، تالا ال track، voilà. ما تيقول والو. ولكن بالنسبه للناس القدامين واللي كيدويو على العنصريه وال racisme والعيبات وهادو، كتلقى بان بنادم كيتعمق باش يكتب، باش يعطيك واحد الحاجه، كيحفي راسو باش يكتب. خير في التعليم، شكون كتشوف في المغرب؟ في التعليم راه بحال اللي كدوي على راسك الصاط، راه ما عمري شفت شي واحد، فهمتيني، تيدير داك les concepts ديالك تاع انك يعلم الناس اللغه بواحد الطريقه اللي هي بسيطه وكيبسط الامور بحال. ولكن مغيري انا، شكون كتشوف؟ ما كنشوف، et voilà، هو يطلع لي داكشي ديالك الاستاذ المجنون، mais je طلع لك par hasard طلع لك؟ لا، مع عمي يونس je pense، كنت مريح هو يقول لي راه معايا واحد الساط كيدير هادشي هذا تاع تعليم اللغه الفرنسيه، الاستاذ المجنون. Je pense راك عندك شي فيديو معاه. في الطاكسي. داير انت وياه live vidéo في الطاكسي. ديك الساعه شفتو يمكن واحد ال une fois، موراها قال لي يونس نتلاقاو. وهي هذه فاش تلاقينا وجبت الفرصه، mais قبل من هاد الوقيته قبل ما هادي الوقيته تفرجت فيك. اه، قبل ما الوقيته طلع لك فيديو par hasard. دخلت لعندك الاستاذ المجنون، ال page ديالك. لا. درت j'aime حتى شفت داك الشيء اللي تفرجت فيه، عاد درت j'aime. يعني طلع لك par hasard يعني؟ صيفط لي عمي يونس داك قبل ما الشيء يصيفط لك عمي يونس. قبل راني شفت داك الشيء par hasard، داك الشيء par مع hasard تبارك طلع. الله، فاش كتلوحو راه فاش كيكون طالع في les vues راه غيبان. ناز. راه غيوصل بلا ما يصيفطوا لك شي واحد ناز. يقول لك هاك تفرج، داك الشيء راه غيوصل. وشنو قلتي لي بيني وبينك؟ تفرجت بيني في داك وبينك. الشيء والفيديوهات ديالك جاوني شويه ديال الهستيريا. لا، بيني وبينك دابا، بيني وبينك دابا، بلا ما تنافقني، اول مره شفتي الفيديو، طلع لك الفيديو ديالي اول مره، ما قال لك حتى شي واحد ها هو فلان، وشتي الفيديو ديالي اول مره، شنو قلتي مع راسك؟ غير انت جالس وبينك. دابا حنا باش كيطلع لنا شي واحد نقولوا هذا يا اما نقولوا هذا مسطي، ولا نقولوا هذه راه كتخربق، ولا نقولوا هذا معلم. Donc انت بيني وبينك شنو قلت فاش شفتي ديك الجنون، داك الحماق؟ قلت هذا مسطي، يعني كيخلق ديك التسطيه ديالو في هاد اللعيبات هادو، منهم ان استغل ان اللغه عنده، يقدر انه يكون مدرس لغه ولعيبات هذيك عنده. يعني عندك واحد البلانات مختصين بك انت عن التعليم تاع الدراري الصغار et cetera، وتدخل البيوت ديال الناس وهذا وبزاف د الحوايج والقلوب ديالهم et cetera، mais. الحاجة الاخرى اللي مميز بها اللي هي الجنون والحماق والخبرة في داك الشيء. خيبه، كلشي طالع الخيبه. كيعجبني في هاد اللعيبات. العز أخي bonne يوسف. continuation. وأنا شوف، أنا بشوف. باش نبسط لك الامور، oui. هو ان الحاجة اللي عجبتني هو انك كدير les concepts في الشارع، في الزنقه، كتحاول تشوف من الناس، كتخلق كتقرب مع من الناس، أي واحد، كتقرب من الناس. كتقرب من الناس. إيه، وان شاء الله يعني نتمناو أول مرة نشوفوك في مناصب كبار. الله يحفظك اخي يوسف. ت représenter السمية ديالك. الله يعطيك طبعا العز اخي السمية يوسف. ديالك في المغرب كله، علاش لا، ماشي غير فاس. يعطيك العز. ونتمناو من الله تفوت المغرب. الله يسهل عليك. وربي يسهل. وانا اخي يوسف، انا باش نساليو هذا الفيديو، يعني يوسف انا فهمتيني، انا الراب ما عنديش معاه، ما نكذبش عليك، ولكن يوسف انا فاش كتسمع ليه كتحس براسك كتمزك، فهمتي ال plan؟ واخا ما تفهموش شنو كيقول، شنو باغي يوصل ولا شنو باغي يقول، كتحس براسك كاينه المزيكا. وهادشي راه ما كنقولوش غير انايا، انا ما feeling. فهمتيني؟ كتقيس ال feeling. انا ما كنقولوش غير انايا، هاد ال plan كيقولوه فواسا كاملين بعدا بالضبط، فهمتيني؟ من غير ما نذكر لك المغرب راه كيعرفوا كامل. ماشي راي ديالك، هذا راي فهمت؟ عام. كان كنكون جالس هكا مع الدراري، كيقول لك يوسف 45 انا كيعجبني، فهمتيني؟ ولا كيقول لك هذاك يوسف 45 هذاك. انا كنقول لك راه نقول لك كلمة كلمه، فهمتيني؟ نجيك من الوجه، فهمتيني؟ ما كنخبعش، ما نافقك، ما عنديش la complaisance انا، فهمتيني؟ ما عندكش مجامله. كنكون جالس مع بنادم كيقول لي هذاك كيمزكني، يعني منين اختارك انت راه صافي. ما خلالكش ما تقول. يعني اختارك انت، OK. plus que بلا ما نذكر شي روابا واحد اخرين، بلا ما نذكر شي روابا واحد اخرين، كيعزلك نتايا. انا هذاك كيمز، وماشي زعما غير مرة واحده، ديما. المهم اخي يوسف، شرف كبير لي انني، والله العظيم. plaisir، الله يسخر لك عليك الامور. أخويا يوسف. الله يسهل عليك. كانت شيقة مع وشوف إن شاء يوسف، الله ما يكون. الله يعمرها دار، اخلاق طيبه.